السلام عليكم احبائي، اتمنى تكونوا بصحة جيدة. معكم زياد من قناة متسابق الالعاب، ورجعنا لكم يا شباب اليوم بفيديو اسطوري، وهو استعراض الخمس بدلات ال mythic راح تنزل معنا على اللعبة، وهي يا شباب التعاون بين جوجوتسو كايسن وبابجي موبايل. طبعا يا شباب بالاضافة الى استعراض السلاح الكروزا اللي بيتطور، طبعا اشي اسطوري. فاكتبوا لي تحت ارائكم بالتعليقات، شو رايكم بالسكنات، شو رايكم بالكروزا بتتطور. فاتمنى اذا اول مرة بتشوف القناة تدعمني بال like للفيديو وتشترك بالقناة وتفعل الجرس عشان يوصلك اجدد فيديوهات. ما بدنا نطول عليكم، اترككم مع المقطع، let's go.